ماذا تعني لك اللغة العربية أيها الرجل الطيب؟ شكرا لك أخي الكريم على هذا السؤال الرائع والجميل الذي قد يبدو صغيرا لكنه أكبر سؤال ممكن، والإجابة عليه صعبة جدا، لكن لنحاول. قبل كل شيء، أنا عندما أتكلم اللغة العربية أو أفكر بها وكأني أتكلم اللغة الآشورية وأفكر باللغة الآشورية، لأني لا أرى أي فرق بينهما. لكن لنركز على اللغة العربية. اللغة العربية بالنسبة لي هي دواء، شفاء، شريان الكون الذي يجري فيه دم العلم والمعرفة، لغة الأرض والسماوات، لغة الرسل والأنبياء والكتب السماوية، اللغة التي من خلالها يمكن يتمكن الإنسان من التقرب من الله، لغة الأدب والشعر والثقافة. اللغة العربية هي لغة الهزة والذبذبة الكونية. اللغة العربية تنور العقول، تفتح القلوب وتطهر الأرواح. يمكن للإنسان من خلال اللغة العربية أن يتصل مع ذاته ومع الطبيعة حوله. أجمل ما كتب في كل الدنيا من الكتب والقصص كان في اللغة العربية. اللغة العربية تدرك بكل الحواس، ليست فقط سماعية، وعندما تتكلم اللغة العربية تراها، لديها ألوان وشعور وذبذبات وكل شيء جميل. الكثير من المرات أقول لنفسي كم أنا محظوظ، رزقني الله النعمة بأن أتحدث اللغة العربية ولو قليلا وبشكل بسيط. حبي لكم.